السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم اثاث ثقة. خاوتي اليوم جينا نديرو لكم بث مباشر في الخفيف خاوتنا في هاد le showroom رقم 3 اللي دارت لكم اثاث ثقة spécialement ليكم. خاوتي toujours مع la promotion، toujours مع التخفيضات، toujours راكم تشوفوا الوان جديدة. اليوم باذن الله راح نتمتعوا. قبل ما نبداو في هذا البث المباشر بارطاجيو لنا le live le maximum، ما تنساوش ديروا لنا اعجابات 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 وتفاعلوا معنا. كل ما تفاعلوا معنا خوتنا حنا نجيب لكم الجديد، حنا نوفر لكم الالوان اللي تسيبوها غير في محل اثاث ثقة. خوتي les salons اللي راهم ضمن التخفيضات تاع اليوم هو le salon فيتو اللي راكم تشوفوا فيه، اللي جبناه لكم في trois couleurs بزاف بزاف شابين الله يبارك. شوفوا la couleur هذه في الذهبي، زيدوا شوفوا la couleur في القرفي خاوتنا الله يبارك. وايضا جبنا لكم في la couleur في الضية خاوتنا، يعني gris clair، couleur في ال silver، حاجة من نوع الرفيع. خويا محمد زيد قرب لهم يشوفوا le salon Arc Plus l'original. هاو ليكم خاوتي، جبنا لكم في ال bois de rose اليوم. اليوم عندكم واش تستفادوا خاوتي، هذا راه ضمن التخفيضات تاع اليوم باذن الله. وجبنا لكم le salon Arc في couleur بزاف شابه. خويا محمد وريها لهم، هاك خويا محمد وري لهم، وري لهم خويا. شوفوا الله يبارك، شوفوا ذيك ال couleur في الموطار خاوتنا راهي بزاف شابه خاوتنا، couleur بزاف هايلة. وجبنا لكم un salon خاوتنا بزاف شباب والسعر تاعو راهو ما شاء الله خاوتي. هاو ليكم، هاو ليكم خاوتي، عطيهم يشوفوا خويا محمد. هاو ليكم خاوتي. قبل ما نبدا لكم في الشرح تاع هاد les salons ونقول لكم ال prix تاع chaque salon، انني نقول لكم بارطاجيو لنا هذا البث المباشر، بارطاجيو لنا هذا البث المباشر le maximum خاوتنا. هاو ليكم le salon فيتو، le salon Arc Plus، جبنا لكم في des couleurs بزاف شابين خاوتنا، حاجة ما شاء الله. وايضا في البث تاع المباشر تاع اليوم راح نوري لكم موديل تاع tête-à-tête بزاف شابين خاوتنا كيما راكم تشوفوا، ونوريكم ايضا un kit de salle à manger. هاو ليكم kit salle à manger فخم خاوتي، اناقة. شو ال bahut شحال كبير، bahut بلاد خاوتنا، bahut الله يبارك. شو الله يبارك خويا. هذا ثاني كل يوم نشرحه لكم، فيه bahut ويجي فيه argenterie de coin ويجي فيه table salle à manger في ال six chaises خاوتي. هكذا بارطاجيو لنا le live ايضا في البث المباشر هذا اللي راح نديرو لكم اليوم. كاينه une chambre بزاف شابه اللي دخلتنا جديدة، درنا لكم فيديو كيما راكم تشوفوا هنا. هام ليكم هنا كنا ندير لكم les vidéos ب matériel شباب باش نلحقوا لكم صوره شابه خاوتنا، صوره تكون bien باش تشوف كل اللي راك في المحل. هادو spécialement للناس اللي بعاد علينا، للناس اللي ما يقدروش يجوا لينا، درنا لكم هذا الشيء ليكم انتوما خاوتنا. يعني وين ما تكونوا حنا اللي نجيكم، حنا اللي نجيو ليكم، حنا اللي نجيب لكم les produits حتى لداركم، نمونطيوه لكم وكلش علينا خاوتنا، وتخلص في دارك والسعر بزاف شباب. اليوم باذن الله les salons كيما راكم تشوفوا جبنا لكم بالالوان بزاف شابين، ونبداو على بركة الله في الشرح تاع هاد les salons. خاوتي قبل ما نبدا في الشرح تفاعلوا معنا، تفاعلوا معنا خاوتنا، تفاعلوا معنا le maximum. شتو قد ما تقدروا خاوتي تفاعلوا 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 ب les j'aime ب les commentaires، بارطاجيو لنا هاد le live partout، هاد le live نسحقوا partout خاوتنا. هكذا نبداو ب le salon Arc خاوتي. هاد le salon لازم تفهموا باللي اي صالون تشوفوه في محل اثاث ثقة هو salon original. هكذا خاوتي salon original، ودائما نقول لكم باللي كاين ال copie تاعو، كاين ال copie تاعو. هاد le salon original من ناحية ال tissu، يعني la matière première originale، les pieds و les socles les accoudoirs كيما راكم تشوفوا هنا كامل en bois hêtre، la finition تاع الخياطة من نوع الرفيع، حاجة ما شاء الله خوتي، حاجة ما شاء الله. le salon Arc اللي معروف في محل اثاث ثقة في 7 places كيما راكم تشوفوا 7 places، حاجة ما شاء الله. 3 places تقدر تلفت حتى ل 4 personnes. هاي ليكم خوتي 3 places، صالون بزاف شباب، صالون قاعدة تاعو متميزة خوتي. شوفوا لهنا، شوفوا الله يبارك، وري لهم la finition خاوتي وال tissu بزاف شباب، صدقوني خاوتي حاجة ما شاء الله. هاو ليكم le salon تاعنا هذا راهو clic-clac و coffré وفي قاعدة مريحه، معناتها 3 en un. هكذا خويا محمد، شوفوا الله يبارك، هاو ليكم ال coffre تاعو، شوفوا la finition ال coffre تاعو تحط فيه كاع واش تحب، ها القش كامل تحطو، les jetés تحط فيه اي حاجة خاوتي، ها ليكم تحط فيه اي حاجة. ها ليكم خاوتي، شوفوا الله يبارك. خليهم يشوفوا خويا محمد. ها ويزيد تفتح، ها ليكم كيفاش صالون بزاف شباب خوتنا، جبنا لكم اليوم في ال bois de rose، وباش يولي حاجة سهلة خوتي. ها ليكم كيفاش يولي، ها يولي عادي يعني وحده زوج، clic clac clic clac خوتي. هاي ليكم خوتي واش فيه ثاني، فيه هاد الظهر تاعو خوتي. شوفوا الظهر تاعو كيفاش راهو مخدوم، شوفوا الخدمة تاعو مطبوعة ب des boutons style مقروطات خوتنا. الظهر تاعو ثاني شباب، الظهر تاعو حاجة ما شاء الله خوتنا. شوفوا la finition في ال entêtage حاجة bien bien finie خوتنا، الله يبارك كيما راكم تشوفوا. شوفوا ال une place تاعو، ال une place تاعو بزاف متميزة خوتنا. هاي ليكم une place فيها قاعدة ما شاء الله. شوفوا الظهر تاعو كيف كيف، حاجة من نوع الرفيع خوتي، قاعدة في ال D30. شوفوا الله يبارك les jetés اللي درناهم لكم، حاجة ب la ouate. شوفوا الله يبارك، هاي ليكم la ouate. شوفوا الله يبارك خوتي، واش رايكم في le salon Arc Plus؟ نسحق les commentaires تاعكم، نسحق التعليقات تاعكم خاوتنا. هاي ليكم القاعدة تاعو، شوفوا الله يبارك، قاعدة متميزة، قاعدة من نوع الرفيع، قاعدة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. هاو ليكم le salon تاعنا اللي راهو في ال sept places، ال deux places تاعو كذا ومثليه. خويا محمد وري لهم la finition من هاي ليكم la finition، وري لهم يشوفوا خويا كيف كيف مطبوعة ب les boutons، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. هنا l'accoudoir تاعو راهو كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله، حاجة من نوع الرفيع خوتي كيما راكم تشوفوا. les pieds باسي لهم على les pieds و les socles، وقول لهم باللي راهم en bois hêtre خاوتنا. la finition avoyeur tissu في ال entêtage، يعني اي tache غير بال lingette وتمسح خوتي. هذا ثاني راهو coffret، ها هاو ليكم ال coffret تاعو، هاو ليكم ال coffret تاعو، تخبي صوالح من تحت، حاجة ما تعطل. شوفوا الله يبارك خوتنا، ها ليكم خوتي. وباش يعاود يولي حاجة سهلة خوتنا، ها clic clac. ها شوفوا الظهر تاعو كيفاش الخدمة، شوفوا الله يبارك la couleur، شوفوا الله يبارك la couleur تاعو شحال شابه. هاي ليكم خوتي، تمتع ب la couleur، تمتع ب la finition، تمتع بالدقه، تمتع بالتصميم خوتي. دائما في les salons نقول لك نقدر نوصفه لك كيما لازم، غير القاعدة خوتي، قاعدة ما نقدرش نوصفها لكم، لازم تجوا وتسيوها، ولا نجيبوا لك الصالون للدار وتستمتع به خوتي. و les salons في اثاث ثقة، اي صالون تدوه راه ب la garantie، يعني اي صالون تدوه راه ب la garantie. خويا محمد نوري لهم deuxième couleur في le salon Arc، نوري لهم la deuxième couleur في le salon Arc. وري لهم خويا من تاعهم خويا محمد، خلي الزبائن تاعنا والمتتبعين تاعنا يتمتعوا ب les salons اللي راهي تجيب لهم اثاث ثقة. اثاث ثقة راهي تجيب لكم les salons، حاجة ما شاء الله، راهي تجيب لكم في les salons. الله يبارك خويا سليم، زادنا بركة خويا وشرا. السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم قناة اثاث ثقة. خوتنا كالعادة مع البثوث المباشرة، مع السلع الممتازة. دوكا ما نقولوا سلع جميلة، نقولوا سلع ممتازة، لانه راكم اكتشفتوا qualité معنا خوتنا، اكتشفتوا les qualités. شوفوا خوتنا les couleurs تاع le salon ليفا عبد الرزاق، les couleurs تاع le salon فيتو عفوا. خوتنا هاد les couleurs صدقوني يا بالك لاول مرة تشوفوه في الصالون، les couleurs disponibles يا ودي مفقودين، ماشي indisponibles يعني مفقودين خوتنا. les couleurs هذوما تلقاوهم غير هنا عند محل اثاث الثقة. محل اثاث الثقة خوتنا سلعه ممتازة، سلعه مفقودة، سعر جد اقتصادي. كي نقول لكم سعر جد اقتصادي، هذا راه ضمن التخفيضات خويا. اكيد عبد الرزاق، التخفيضات ولا بد، حنا عندنا تخفيضات على الدوام خوتنا، يوميا صباح عشية في الليل. ادارة الثقة ضرب لها في راسها دير تخفيض، بالك على 4 اصبع ضرب لها في راسها دير تخفيض، ندير لكم تخفيض خوتنا. حنا باش تعرفوا كي راكم تشوفوا فينا ندير لكم تخفيضات، تعرفوا باللي حنا رانا نخمو في من نخمو فيكم نتوما كرقم واحد، نخمو فيكم كاولويه رقم واحد. هكذا خوتنا شوفوا شوية كمل اشرح لهم، شرحت لهم le bois de rose خوتنا، bois de rose شباب عبد الرزاق، عبد الرزاق le bois de rose هو متريح مع ساعة ريحت بزاف. دوك نعاودو نولوا خويا سليم الى كفلت قلنا حكينا la couleur تاع هذه، حكينا على le salon. شوف عبد الرزاق اراء بالك كاين des points اللي انا ما هضرت فيهم، حابك انت تهضر فيهم خويا. شوف عبد الرزاق خويا، كاين مستمعين ولا متابعين راهم يسمعوا فينا ويشوفوا فينا ما عجبهمش la couleur، انا على بالي، بصح كاين بزاف اللي عجبتهم la couleur. علاه؟ لانه هاد الالوان اذواق. اذواق، بارك الله. اذواق خوتنا، كل واحد والذوق تاعو. كل اللي حاب ال rose، انا ما يعجبنيش ال rose، عجبني هذايا. انا شخصيا ال bois de rose دالي عقلي. شفت كيف؟ تسمى انا وياك شو احنا خاور، انا مشغول، انا نخدموا كيف كيف ونظلوا كيف كيف، لكن رانا مختلفين في الاراء، يعني اذواق. يعني هو حاب ال bois de rose وانا عجبني le salon هذا، le salon mauve. خوتنا la couleur moutarde، صدقوني يا على بالي بلي العديد منكم عجبتكم. علاش خوتنا؟ كاين اللي يدير في راسو راه داير نطلع حساباته عبد الرزاق، بالك سابق لا يعني الحيط تاعو ولا الصور تاعو سابقو على حساب la couleur اللي يطيح مع le salon هذا يا خويا، مع la couleur هذه راه داير حسابه، فهمني؟ ولا راه حاب يكاسيه مع شوره ولا يكاسيه مع كاش عفسه، يعني راهي في le salon تاعو. كل واحد كيف يطلع حسابه، كل واحد كيف تجيه. لا هذه تاع الجنوب تجيهم شابه خوتنا. ايوا هذا الحاجة مليحة في هذا الصالون، بالك ما يعرفوش هذه الحاجة فيه كي يتوسخ ما يبانش، ما يبانش خوتنا، يتوسخ لك معناتها هذا الصالون يريح لك مدى الظهر، ما يتوسخلكش كاع وما يرشالكش باذن الله. ما كان لا جاتني والو. وهذا la couleur تاعو عبد الرزاق، هذا la couleur تاعو يعني تساعدك، يعني تزيد تبهي لك le salon تاعك، تزيد تضوي لك le salon تاعك هكذا. le salon بزاف شباب، حنا ما عندنا le salon اكرم معروف هنا في محل الثقة، معروف في محل الثقة، اي واحد استفاد منه قال تبارك الله. خوتي اللي راهم يشوفوا فينا اللي استفادوا من le salon ارك، ماذا بيا يكتبوا لنا في التعليقات الراي تاعهم في le salon. شوف عبد الرزاق، حنا نزيدوا ننبهوا المتابعين، انت راك تكلمت كلام بارك الله فيك، ولكن ننبهوا المتابعين ان le salon ارك راه خرج في ال copie. واش معناتها في ال copie؟ قلتها لهم هذه، قلتها لهم. واش معناتها في ال copie؟ معناتها تلقاو le même، بالك la différence في la couleur، تلقاو le même خوتنا، ولكن خوتنا نتوما ما تعرفوش كيفاش مصنوع le salon من الداخل. انت دوك انايا مثلا انت تبيع pièces détachées تاع طوموبيلات، انا ما نعرفش كيفاش تخدم pièces détachées، انت اولا انت تعرف، لكن انا نجار كي نشوف le salon نعرف est-ce que هذا راه original، est-ce que هذا راه مخدوم بال bois blanc، بال bois rouge، بال bois hêtre، باللاطي، فهمتوا خوتنا، بالبلاستيك، ما نعرف انايا. le salon تاعنا راه original. محمد قرب لهم يشوف. ايوا هذه الحاجة اللي حبيت نبان، حنا كي تلقاو هذه meuble، هذه يا خوتنا تلقاو كونسيبتا موبل، كونسيبتا موبل، كونسيبتا موبل 1999 خوتي. هذه معناتها le salon تاعكم original خوتنا. علاش اصلي؟ علاش original عبد الرزاق؟ لانه خوتنا الفكرة الاولى جات من عند هذه الشركة اللي تابعه لينا خوتنا، هذه الشركة اللي تتعامل معنا احنا شخصيا. le salon هذا عندكم le bois تاعو original، عندكم l'antitache، عندكم القماش تاعو original، والخدمة تاعو original، وتزيدوا تاكدوا خوتنا la finition. في ال copie راهو يجي mal fini خوتنا، وشفناه راهو يجي mal fini. même ال densité تسمى مخدوم بال D20. ايوا بارك الله فيك، هذه حاجة مهمة عبد الرزاق. خوتنا في ال original عندنا تلقاوه بال D30، في ال copie تلقاوه بال D25، الداخل تلقاوه عندنا في ال bois rouge، هما الداخل عندهم تلقاوه بال bois blanc. bois blanc معناتها ربي يهدينا، bois blanc نكتبوا قدامها تساوي ربي يهديك قدام le bois blanc، لانه bois blanc يتخدم غير les sommiers، ما يتخدمش الحاجة كيما هذه، يتخدم les sommiers، يتخدم مثلا يتخدم ال porte-manteau، ما يتخدمش les porte-manteaux déjà ما يخدموش بال bois rouge. وري لهم ال porte-manteau تاعنا يتخدم بال bois rouge باش تعرفوا باللي حاجة اصلية خوتنا، حاجة اصلية. يجي واحد يقول لي عبد الرزاق، يقول لي انا واش دخلني اصلية ولا copie، l'essentiel le salon. خوتنا فرق كبير، فرق شاسع بين عفسه اصلية وعفسه في ال copie. اصلية تجي original، يعني خدمة تاعها، يعني خدمة تاعها متينة. في ال copie خدمة تاعها. الناس اللي خموا هذا التخمام تاع يقول لك واش احنا original ولا copie، هذوك الناس اللي قادرين كل عام ولا كل 6 شهور يبدل الصالون تاعو. انا نقول له شري عفسه في ال copie، احشري صالون، مش احشري serviette original. بارك الله فيك. déjà serviette حنا لو كان زعما لو كان من ذاك تلقى عفسه ماشي ori صباط حاشاك ماشي original، والله ما نشري، تخاف اذا تقطع لك. تخاف. انا شي وحده تشد لي عام ولا عامين فيها بركة، حنا نديروا l'équivalent بها بال meuble. بارك الله. ال meuble خوتنا اذا انسان راه حاب عفسه تاع دوام، عفسه متينة تاع دوام، يجي عفسه original. هذه هذا ثقة تلقاو عندنا كل original، ما تلقاوش عندنا عفسه، ما تلقاوش عندنا عفسه ماشي original. وبالنسبة les prix يقول لك كاين ناس يقولوا لنا les prix وكامل. خوتي رانا ندير لكم تخفيض على تجاركم، صدقونا رانا ندير لكم تخفيض على تجاركم. même les prix اللي خوتنا les prix نصح بك تلقى هذه ديال 1600، بصح اسمع يا خويا دي عفسه original، هذا راه درنا تخفيض، دي عفسه original. الله يبارك. عبد الرزاق دوك انت تحط، اسمح لي، تحط chaussures، تحط basket، دير 2,100,000 وتحط قدامها وحده تشبه دير 150,000. باينة. تحسب باللصقه السايله، شفناهم خويا. دراهم ما يغلطوش، ديروا في بالكم باللي هذه تاع 2,100,000 ديروها شغل مثلوها ب le salon تاعنا خوتنا. حنا le salon تاعنا تلقاوها صح بالك طالع شوية، ولكن رانا ندير لكم تخفيضات بصح تدوا حاجة original، حاجة تاع. Toujours le salon كي تدو في محل اثاث ثقة راح تدوه ب la garantie. سلام. عبد الرزاق، ونتحدى اي واحد خويا من هذا المنبر، انا وسمني سليم من هذا المنبر خوتنا نتحدى اي واحد يلقى اسعار كيما اسعارنا نظرا ال produit خوتنا. يعني نحكي لكم على ال produit، بال produit هذا. خوتي في محلات واحد اخرين les salons par exemple كيما ارك بلوس يلحق حتى وين يدي 22 مليون و800 خوتنا. صدقوني خوتنا. نحكوا على الجودة، هما صح يبيعوا جوده وكامل، ولكن الاسعار بزاف غالية، لهبه لهبه خوتنا. حنا نحبطوا لكم خوتنا، ما نقول لكمش الجهة وين في الجزائر، هنا ما نقول لكمش وين الجهة، ولكن رانا نقول لكم يبيعوا جوده، صح كاين الجودة ولكن الاسعار ملتهبه. شوف عبد الرزاق، حنا خدمتنا ولا حنا تخمامنا الاول فيكم انتم. حنا ثاني تخفيضات على عبد الرزاق، حنا عايشين في مجتمع جزائري، حنا رانا مخالطين. لو كنا عايشين في فرنسا ورانا نبيعوا لكم بالك، حنا رانا مخالطين المجتمع الجزائري. même حنا عندنا عفايس، حنا نشرو باش des plasmas نشرو كذا يجونا غاليين يجونا كذا، ولكن خوتنا حنا رانا محتكين بالمجتمع الجزائري. على بالنا المجتمع الجزائري واش يخمم واش يحوس واش يدير، على بالنا بلي ال salaire تاعو شحال، يعني النسبة المئويه ال salaire تاعها شحال، ال salaire تاعها شحال طالع. يعني احنا هذا كاع رانا نخمو فيه ورانا ندير لكم des prix négociables هكذا باش كامل. من هذا المنبر خوتنا le salon ارك بلوس في هذا التخفيض اللي راكم تشوفوا فيه وفي هذا البث المباشر اللي راكم تشوفوا فيه 13 مليون 800. يعني اللي راهو intéressé الارقام راهي مثبتة في اول تعليق خوتنا، اتصلوا بينا واحجز le salon. كاين فيه deux couleurs لي في الموطر خوتنا وفي ال bois de rose. شوفوا الله يبارك فيك la couleur. عبد الرزاق خويا، عبد الرزاق عاود قول لهم السعر. 13 مليون. شوف عبد الرزاق، ما 13 من 16 مليون 800 حبط حتى ل 13 مليون 800، يعني نقصنا لكم تقريبا 3 ملايين. خوتنا نتحدى اي واحد ينقص لكم 3 ملايين، صدقوني déjà تروح تشري من كاش حانوت 200,000 300,000 يعني يعصر معاك عليها باش ينحيها لك. حنا ما نقصوش 200 300، حنا نقصوا ب2 ملايين 3 ملايين. عليكم خوتنا ندو عينات من les salons في البث المباشر باش نمدوا الفرصه، يعني اي واحد يشوف فينا راه بمثابة محظوظ لانه عبد الرزاق. اسمح لي خويا، اسمح لي عبد الرزاق، انا قرينا بزاف تعليقات اللي راه يقول باللي غالي، نقول له نتحداك خويا، نتحداك تجيب لي صالون كيما هذا. نتحداك امام الجميع اللي راهم يشوفوا فينا، ربما 1000 واحد يشوف فينا ولا اكثر. خوتنا نتحدى اي واحد يجيب لنا هذا الصالون بهذا المواصفات بهذا السعر. خوتنا نشرو عليك 100، جيب لنا قل من هذا ولا بهذا السعر نشرو عليك 100، حنا نشرو عليك 100. ننتقلوا نشوفوا le salon فيتو، جبنا لكم في trois couleurs indisponibles، سبعهم غير في محل اثاث ثقه. La première couleur اللي راكم تشوفوا فيها الفضيه ال silver ال gris clair، حاجة ما شاء الله. خويا سليم، واش رايك في هذا le salon تاع six places؟ حاجة ما شاء الله. شوف عبد الرزاق، انا قبل ما نتكلم على اللون نتكلم لهم على la solidité. دائما نبازيو لهم على la solidité. خوتنا الصالون ماشي solide ما تشريش، ما مشري علينا ما تشريش. même يكون عندنا صالون توسوس بلي ماشي solide ما تشريش. La première des choses قبل ما تشري le salon خويا حوس على la solidité. حنا رانا نقول لكم ورانا نعرض لكم في الاسعار ونزيدوا ننصحوكم، نعرض لكم في السلعة تاعنا ونزيدوا ننصحوكم. ما تلقاوها عندنا خوتنا، ما تلقاو هذا ال problème عندنا. Le salon ماشي solide اخطيك خويا، روح اشري. خوتنا تريح في الصالون. تفضل خويا سالم، ريح. تفضل خويا. ها كي تريح في le salon تعرف solide ماشي solide. عبد الرزاق تريح بلي تسع deux places تاعو، شو الله يبارك. شوف يعني تحسب كرسي تاع ميغان بيري. شو الله يبارك، بعيد واسع خوتنا. راك مريح محمد خويا. حنا واش نقول لهم؟ نقول لهم حنا شوفوا la finition تاعنا، شوفوا la solidité تاعنا، زيد رانا دايرين لهم توصال باطل، مونتاج باطل، زيد عندهم service après-vente. هذه بالك غير احنا في الجزائر اللي دايرينها. واش معناتها service؟ انا نقول لك في ال côté تاع meuble service après-vente معناتها يدك الطالع كي تكسر لك نخدموا لك باطل. حنا قادرين ما نديروا service après-vente و normal رانا خدامين وعادي ونبيعوا الحمد لله ورزق الله عز، ولكن احنا خممنا فيكم كدرجه اولى. حنا نخمموا في المشتري تاعنا، حنا المشتري تاعنا كي نبيعوا له نسويفيوه، ما نخليوهاش، ما نرميوهاش، ما ننساوهاش. حنا بعنا لك بصح تجي على عامين نتفكروا كنت فلان شيت علينا في 10 اكتوبر. خونا الحسن الله يبارك ما ينساش، هو في الادارة. خونا اسكندر ثاني. نعم، خونا اسكندر كذلك ما ينساش، خونا محمد كذلك ما ينساش. يعني رانا معاكم لحظة بلحظة ودقيقة بدقيقة هكذا. عبد الرزاق، الصالون هايل هايل هايل. هاو ليكم نزيدوا نوري لهم la deuxième couleur. احنا ماناش نقول لهم باش نبيعوا لهم، احنا رانا ننصحوا فيهم. احنا ننصحوا فيهم من باب النصيحة خوتنا. انا ثاني غدوه نروح نشري تليفون ونطيح في واحد ويقول لي. حنا صدقوني ربي راه شاهد باللي رانا نتكلموا لكم بالقلب الصافي. خويا وري لهم la couleur في القرفي. خوتي ماذا بيا تقولوا لنا في les commentaires شنو la couleur هذه. هذه اختلف فيها بزاف ناس خوتي. هذه la couleur gold، انا قلت gold والله اعلم. Gold، وهذه رايحة في البرونز، ها اللي كل gold في ال fer forgé خوتي. Les pieds هذوم في ال fer forgé. بالنسبة لهذا راه في القرفي، يعني la couleur تاع القرفه خاوتي. هذا gold تاع الايفون، هذه la couleur gold تاع الايفون. Marron، كل واحد كيف يشوفوه، ولكن couleur بزاف شابه خوتي. غير تلقى تطرح اشكال تاع حول la couleur، عرف باللي couleur indisponible خوتنا، couleur rare وين نصيبوها. هاي ليكم تصيبوها في محل اثاث ثقه، le salon فيتو اللي نخدموه بال D30 كالعاده، densité تاعو. شوفوا الله يبارك، شوفوا الله يبارك، هذوك renforcé. وري لهم متشو الظهر تاعو خويا محمد، وري لهم. شوف عبد الرزاق، شوف حفصة مهمه، بسم الله. شوف ال bouton، العمق تاعها هنا. تعرف بلي le salon تاعك راه مخدوم ب 200. شو ما عاودتش ولات، مادام ما عاودتش ولات خوتنا، ما تحب تولي ما تردها ما تولي، تعرفوا بلي راه مخدوم بالتدقيق، مخدوم بالتدقيق. هذا هو. نزيدوا نوري لهم الذهبية تاعو خويا، هذا couleur ماشي خوتنا. هاد la couleur صدقوني، la couleur تاع ال bouillon، هاد la couleur بزاف شابه، la couleur تاع ال bouillon هذه صدقوني خوتي، هذه هي indisponible، ما تلقاوهاش، تلقاوها غير عندنا. خوتي ماذا بيا نقرا في التعليقات تاعكم واش من la couleur هذه، انني نقول في الذهبي برونز، والله ماني عارف. المهم شابه خوتي، شابه بزاف. نقولوا الادارة نجيبوا لنا الاولين نعرفوهم، نجيبوا الالوان اللي ما هذوما قريناهمش هذوما، هاي نسميهم لاول مرة اذا ما تسميوش. بالنسبة les tissus خوتنا نورو لهم شوية les gammes. شفتوا خويا سليم هذو les gammes تاع ليفا، ماشي تاع ليفا، ماشي ليفا، هذو تاع ليفا ما شانا. المهم عندنا les gammes خوتنا باش عارفين. هذا par exemple هذه تاع الارك، عندنا سيسيليا، عندنا ماسيليا، هاي ليكم تاع الارك اللي شفتوا بها le salon ارك ال bois de rose. باش نحكوا لهم على tissu هكذا، باش نحكوا لهم على tissu هكذا كاخر. شوف الله يبارك ال tissu تاعنا كيفاش. هاي فهمهم خويا سليم، بارك الله فيك. هاي لي خويا عاود افتح لهم. شوف خونا عبد الرزاق او زطانا، عبد الرزاق ذكي جدا، زطانا زاد ذكرنا بعفسه. باش نزيد نقرب لكم الصورة خوتي، نقرب لكم الصورة. بارك الله فيك خوتنا. هاي ليكم la majorité تاع الناس اللي تخدم les salons ولا ب les tissus تاع les salons تخدم لكم بال 220. كي نشوف كيما نلوم، كي شغل كيما نلوموهمش، ما نلوموهمش، يخدموا بال 250 grammes sur mètre. واش معناتها 250 grammes sur mètre؟ يعني معناتها العرض ولا la densité تاع القماش تكون يعني 250. حنا خوتنا شوفوا، حنا بالدليل حنا نخدموا لكم بال 440، من 360 حتى 400، حتى 460، 440 grammes sur mètre. هاي مكتوبة gramme sur mètre، 440 grammes sur mètre. واش معناتها؟ معناتها la densité تاع القماش راهي عريضة بزاف. هذا القماش واش معناتها عريض؟ قد ما يكون القماش تاعك عريض قد ما يكون مليح. الحاجة الاولى ما يتكرفصش، حاجة عريضة ما تكرفصش، كي تكون عريضة تكون متينة، وكما قال لك ماشي بالسهولة باش تقطع، يعني طول باش تقطع وما يتقطع. علاش؟ معناتها زيدوا لهم تاع ال antitache. ايوا وشوفوا هنا تاع ال antitache كما قال لكم، شوفوا هنا فرصاده تاع ال antitache، يعني فرصاده. هنا قادر مانيش عارف، هنا قادر تنحي جهة وترقد بها. عبد الرزاق كذلك هنا راهو بالبوليستر حاجة باينة. وهنا عبد الرزاق واش عندهم؟ عندهم 40,000 قاعدة. هاي لك 40,000 قاعدة، 40,000 قاعدة. واش معناتها؟ معناتها le salon تاعك راح يدوم لك ربما اكثر، يعني نديروا l'équivalent تاع تريح تبقى مريح فوقه ما تنوش، يعني واحد 5 سنين وانت مريح فوقه ما تنوش، يعني دير عفسه معناتها 5 سنين وانت داير عفسه فوقه ثقيلة وما تنحيهاش مده 5 سنين باش تلقى باللي هذا ال matelas بدات تعوج لك. يعني دير في بالك صالون هذا قليل وين يريحوا فيه، يعني للحاجة يريحوا فيه ولا للضياف ولا c'est rare وين يريحوا فيه خوتنا، وين تكون مناسبة عائلية كبيرة. L'essentiel le salon تاعكم هذا يشد لكم باذن الله مدى. اهم حاجة راهم يسقسونا على الاسعار، السعر تاع le salon فيتو في البث المباشر خوتنا باش نتفاهموا كان 16 مليون 800، كيف كيف كيما le salon ارك 13 مليون 800 خوتنا، نجيبوا لكم حتى للدار. كاين 3 couleurs خوتنا، تسمى كاين 3 مستفيدين اللي راح يستفادوا منه بسعر 13 مليون و800. هذه الاسعار صدقني يلقاوها غير هنا في محل اثاث ثقه، يلقاوها غير هنا خويا، تلقاوها غير هنايا. هنا هاليك اثاث ثقه، صدقوني والله العظيم ما نحلفش ولكن صدقوني، غير همنا الاول وهمنا الوحيد هو الزبونه تاعنا. هاي اثاث الثقة جوده خاوتي 13 مليون 800 نجيبوا لكم حتى للدار ونروحوا لكم le salon bonus اللي دارت لكم اثاث ثقه. هاو ليكم عبد الرزاق جائزة السلام الاسعار الخيالية خاوتي، هاو ليكم الله يبارك salon bonus، salon bonus خاوتي قاعدة تاعو هذا خلاص. هذا normalement حنا نصمته هو يتكلم، le salon وحده يهضر خويا. القاعدة انا نحب نريح خويا، ما شو الظهر تاعو شو اسمع، من 40000 قاعدة دوكا بقات لك 39999 قاعدة. فصل إيه معليش خويا، انا مريح 6 ثواني خويا، خلينا نريحوا، خلينا نذوقوا روحنا في الصالون خوتي. عبد الرزاق، هذا قادر تحسب هذيك تاع ال boxe، ماشي تحسبها تاع ال boxe. sac de sac de boxe. ريح خويا سليم، نعرفك على قاعدة خويا. انا سميت راني على قهوة وقلت له قاعده. معليش، تفضل خويا، شو الظهر؟ ولا غير اول مرة ريح فوق هذا الصالون، بزاف شباب خوتنا. خوتي بزاف شباب. هذا anti-tache ولا؟ في ال anti-tache، في ال anti-tache. يبان. daim، جاي في ال daim. جاي في ال daim، ايوا. خوتي ال tissu تاعو هذا رايح في ال daim. ايه، الحاجة مليحة فيه هنايا جاي طريق. شفتو justement راني ندير هكا خوتي. هذا le salon bonus دارتو لكم اثاث ثقة spécialement للناس اللي كانوا يقولوا لنا صالونات هابطين هابطين هابطين. السعر تاعو خوتي راهو ب 8 ملايين و500. هنا كيما راكم تشوفوا راهو en bois hêtre، الظهر تاعو من الداخل خدمة بالله واد خوتي. شباب رحمه شباب. شوفوا الله يبارك. شباب شباب. هاي ليكم، مري لهم مري لهم، هاي قرب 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 موح. هاي ب la ouate. شوفوا شوفوا. واش معناتها la ouate؟ معناتها يتكرفس يعاود يولي كيما. شوفوا الله يبارك، شوفوا شوفوا، هاي ليكم خوتي، شوفوا ها ها ها، حاجة ما شاء الله والنعومه خوتي هذه باش تفيريفيو الصالون تاعكم. ها ليكم خوتي ها. ما تشروش الحوت، تعلموا خوتنا les Algériens مقلقين يشري rapide. ما تتعلم، ما تشريش الحوت في البحر. خليني نشرح لك. خلينا. ياك انا اللي نعيي في روحي، تاك تسمع وراك ساكت وراك قاعد. خليني لا نعيا، خليني انا نعيا خويا، خليني نوري لك، خليني نستمتع. خليني نستمتع صدقوني خوتي. 8 ملايين و500. نعاود نذكرهم بالاسعار. le salon فيتو راهو ب 13 مليون 800 في 3 couleurs، يعني ثلاثة مستفيدين من هذا العرض. وايضا le salon ارك بلوس خوتنا، الناس اللي مقبله 1er novembre او قريب تستفادوا من السكنات ان شاء الله، سكن جديد وصالون جديد وحياه جديده. عبد الرزاق، من هذا المنبر نباركوا كامل خوتنا. للناس يستفادوا. يستفادوا. بلاديال ولا اي عفسه، يعني يستفادوا منها. بالبركة عليكم. بالبركة عليكم خوتنا، وزورونا. ما تشرو، ماشي تشرو، ماشي يعطيكم ديور تدوروا علينا ولا زورونا. الى هنا عبد الرزاق. وصلنا الى نهاية البث. وصلنا الى نهاية البث المباشر. الارقام راهي مثبتة خوتنا، اتصلوا بينا، رانا في الخدمه. حنا صدقوني حنا رانا مكرسين حياتنا ليكم. ليكم انتم. مكرسين، سلام. ليكم انتم. السلام عليكم، تهلاو في روحكم. سبحانك اللهم بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.